عسلامة ومرحبا بكم في موعد جديد من برنامجكم عندي فكرة الموسم الثاني. كان تتذكروا الأسبوع اللي فات المتبارين متاعنا حضروا دورة تكوينية في البوزيشنمون واستراتيجي ماركتينغ مع مدام سلمى إيناس دو. تعلموا فيها كيفاش يحضروا مخطط التسويق متاعهم وعرفوا كيفاش يعرفوا بمنتوجهم ويبرزوه قدام المنافسين. الجمعة هذه المتبارين متاعنا باش يتعداو قدام لجنة التحكيم باش يقدموا الدراسة اللي قاموا بها. نذكركم انه لجنة التحكيم متاعنا متكونة من مدام عائشة نايفر ديريكتريس جينيرال ديفا سيكار، سي مهدي الخميري بي دي جي انوفيست، سي وليد بالحاج عمر دي جي كوميت انجينيرينج، وسي عبد الستار مبقوت بارتنري ادفايزر في بي دبليو سي. اليوم باش يتعداو معنا دفعة أولى من المتبارين باش يقدموا الخدمة متاعهم قدام لجنة التحكيم متاع عندي فكرة. من غير ما نطولوا عليكم نمشي لطارق والمتباري الأول متاع اليوم بلال الرعوني. فما برشا كونكورونس في الدومين نتاعي، سيرتو جو في جو فري جو باستوريزي كيما قلنا، ما فماش برشا شكون يعمل جو باستوريزي باش انا يظهر البروجي نتاعي بارابور لي زوتر برودوي في لو جو فري. معناتها حبيت نعمل جام لايت. دابور قبل كل شيء انا نحب نعرف قداش من لتر باش تصنع، قداش من لتر باش تبيع، باسكو انا ما عنديش حتى فكره توا كي تحكي جو فري وجو باستوريزي وعلى تو لي ديتاي اللي عطيتهم، جو ني اوكين ايدي على حجم المشروع. شنو حجم المشروع؟ مش نحكيو 10,000 100,000 مليون دو كومبا. انا البيوت باش نوصل 200,000 لتر بار. خدمة بلال ما كانتش واضحة للجنة التحكيم خاصة في السيبلاج نتاع كليوناتو. إن شاء الله يخدم أكثر ويتحسن في البرايم الجاي. نمشيو للمتبارية الثانية متاع اليوم، أستاذة متاع إنجليزية وتحب تعمل سيت متاع إصدار ونشر متاع كتب، خلود الخماسي. وفما الكراود فاندينغ زاده اوبسيون اخرى باش نعمل فاينانسينغ للبروجي اللي بيها نحط لي ليفر سور انترنت نحكي عليهم شنو اللي فيهم ونلقى ونحط معناها اوبسيون اللي الناس اللي يحبوا يقراوا لي ليفر اون انجلي ينجموا يطلبوا هذاك. والله في قالته فما حاجات باهيه وحاجات خايبه ناقصه. الحاجات الباهيه انا جو تروف ليدي اكسلونت عليها اوريجينال. خلود كثروا عليها المعلومات، الشيء اللي خلاها تضيع افكارها وتبعد على الدراسه اللي كان لازم تقدمها. نتعداو للمتباري الثالث متاع اليوم وهو عميد المتبارين من ناحيه العمر، حياته كل في السياحه وطموحه انه يعمل ان سيركوي دو راندوني في سيدي علي القارسي. نمشيو tout de suite مع سي فتحي الشريف. Je voudrais faire des randonnées qui sont à côté du terrain et profiter un peu du paysage que j'ai, qui est un paysage. Pour la deuxième étape, ce sera une ferme pédagogique, une petite ferme puisque j'ai 4 hectares. سي فتحي عملت لنا un très bon résumé نتاع la première émission مع des améliorations، mais حكيت 5% يمكن من حكيته على الاستراتيجيه ماركتينغ. سي فتحي طاح في هاك الفخ متاع اللي يحب يعمل كل شيء وفي الاخر ما يعمل حتى شيء. يا سي فتحي ركز يعيشك، الثنيه مازالت طويله. عندي فكره بالاشتراك مع تونيزي تيليكوم انتربريز. نكملوا مع المتباري الرابعة لليوم ونقعدوا مع السياحة البديلة مع متباري أصله فلاح ومشروعه تقريبا حاضر، ميزون دوت في معتمدية الوسلاتية ولاية القيروان، سي هشام قصاب. في ميسيون في الفكرة نتاعي نحب الكليون كيف يجي يلقى روحه انترودوي في حاجة. احنا اون با كريي دي زيفينمون اللي تخلي الكليون بيتو يبارتيسيبي، معناها يولي هو اكتور في حاجة اللي ما كانش ينتظر فيها، ولا احنا قلنا له باش تجي تعمل اكتيفيتي معينه. اللي مطلوب انه انت شكون السيبل نتاعك، اي فون لافي با ديفيني شكونها، شكون شنو النوع، كاسكيل فون combien ils vont dépenser, combien ils vont séjourner chez vous. سي هشام قصاب خلى انطباع باهي عند لجنة التحكيم ووراهم انه خدم على روحه على الرغم من بعض النقائص اللي نجم يتجاوزهم مع المونتور نتاعو وبنصائح لي ممبر دو جوري. نكملوا مع متباري جانا من سوسة وفكرته تتمثل في اعطاء حياة جديدة للزورديناتور. سي طيب عطاء مش نعمل سيرفيس ابريفونت بالنسبه للماتريال الريكونديسيوني اللي هي مش موجوده في تونس توا، باش نعمل ان باكاجينغ معناها موديرن. شو معناها موديرن؟ معناها مش نبيع بي سي اوكازيون كيكا، مش نبدلوا البربونه نتاعو، مش نحطوا ان امبلاج افيك لو لوغو دو جرين تيك اللي هي اسم شركه جرين تيك. كيفاش عندي ان كوميرسيال يخدم على لي جروب نتاع فيسبوك نتاع الفونت اشا في الفيسبوك اللي هي ماشيه برشا توا. انتي سي لو مو كلي
اذا كان تحب تبيع ان بري سوفيزامون اتراكتيف بالنسبه لك انت واتراكتيف بالنسبه للكليون، لازم لا غارانتي ما قلتها كان تو. الطيب عطاه امبرسيون باهية على خدمته، افكاره كانت متناسقه ومنظمه، ان شاء الله يواصل هكا ويحسن في الكاليتي نتاع الخدمه نتاعو. نتعداو المتباري اخر، مهندس معماري يحب يصنع مواد عازله للبناء من كعابر البحر، او ما نسميوه نحن قنفود البحر. زياد فارس. الصفحه الثانيه تلقاو كومباراتيف تاع ما بين لي دو، البرودوي الاخرين اللي بديت به ودخلت به عندي فكره واللي طلع فيه دروا دوتور، والبرودوي الثاني ولا هو جوست البارتي الثانيه من البلانت اللي هي الاوراق نتاعها. دونك تبقى المشكله نتاعها هي كما قلت ليميديتي. garantie معناها اليوم que vous aurez assez de matières premières. وفهمت معناها الترافاي اللي حكينا عليه المره الاخرى في الماتير بريمير الاولى نعاودوا نعملوه تو في الماتير الثانيه، معناها garantir la matière première. الدراسة نتاع زياد كانت متكاملة ومنظمة، وظاهر انه تعب برشا باش حضرها، لكنه ركز برشا مع التفاصيل اللي نبعد على ليسونسيال. نوفيو مع متباري ديما يجوعنا ويشاهينا في طرف فروماج دو شيفر. سالم الصالحي فلاح من سجنان، يحب يربي الماعز وينتج الاجبان نتاع الماعز. دونك البرودوي نتاعنا هو باش يكون ان شاء الله لو فروماج دو شيفر، كاباسيتي دو برودكسيون 25 كيلوغرام بار جور دو فروماج دو شيفر فيرميي. ان شاء الله فهمتني البرودوي نتاعنا باش يكون ادابتي بور ان سيغمون بيان ديتيرميني من المارشي. البري نتاعنا ان شاء الله باش يكونوا فير ماهمش يكونوا بعاد على البري بسيكولوجيك. والله انا الحاجه الباهيه اللي كمل في الكوهيرونس، معناها انا نشوف لنا فهم اللي البروجي لازم يكون ادابتي للبروفيل نتاعو، وفهم البرودكسيون نتاعو يسادريس ا نيش، دونك لازم يكون معناها كاتيجوري ا بلس، والكاليتي معناها كوم ايتون ان ارغيومونتير، وفهم اللي الدوا لو ريزو ديستريبيسيون يكون ادابتي للتاي نتاعو او موان او ديبي. سالم كلمه ونقص، طارق عطاه 10 دقائق خذا منهم كان زوز، قال فيهم المفيد، لكن الخدمه نتاعو فيها بعض النقائص اللي يلزموا يتداركها. احنا هكا وصلنا لنهايه عندي فكره لليوم. الجمعه الجايه باش تتعدى الدفعه الثانيه نتاع المتبارين باش يقدموا نفس الدراسه قدام لجنه التحكيم نتاعنا. باش تتبعوا اخبار المتبارين زورونا على الموقع عندي فكره بوانتين. عندي فكره بالاشتراك مع تونيزي تيليكوم انتربريز.